السلام عليكم البنات ولاد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وعلى احسن الاحوال. مهم اليوم درت لكم هاد لا فيديو باش نشرح لكم اول كارت سيجور، شنو الوراق اللي غادي خصكم توجدوا، شنو الاجراءات اللي خصكم ديروا قبل ما تدفعوها، قبل ما تدفعوا الدوسي ديالكم، وشنو الاخطاء اللي ما خصكمش تطيحوا فيهم، اللي انا كنت تحت فيهم وما نبغيكمش تطيحوا فيهم، باش نفيدكم نعطيكم ديزافي. مهم اول حاجه، قبل شهرين ولا 3 شهور ما تسالي لك الفيزا ديالك، يعني الفيزا ديالك لنفرض انها غتسالي شهر 6 نهار 30 في شهر 6، انت خاصك تكون دفعتي ديجا نهار 30 في شهر 4، يعني تكون الدوسي ديالك موجود، كلشي موجود، خديتي الرونديفو ديالك، كلشي واجد ليك وتكون دفعتيها. مهم هذه هي اول حاجه خاصكم تمشيو عليها، يعني شهرين ولا 3 شهور كيف قلت لكم، الماكسيموم ديروا شهرين ونص يتدفع الدوسي، باش ما تجي فين تسالي لكم الفيزا ديالكم كيف قلت لكم دابا بحال في شهر 6، يعني ما تجي فين تسالي تكون وريقاتك ديجا موجودين، يكون خرج لك الريسيبيسي ديالك ولا خرجت لك لا كارت سيجور ديالك، باش ماشي تكون نتايا هنايا في فرنسا غتبقى خدام غير بالريسيبيسي، ولا الا تعطلتي راه يقدروا يانيوليو ليك الدوسي ديالك. يعني كيف قلت لكم هذه اول حاجه، شهرين ولا 3 شهور. ثاني حاجه هي غتمشي للانترنت باش تشد رونديفو، يعني لي رونديفو دابا مبقاش كتمشي للبريفكتور ودفع الدوسي بحال شحال هادي، لا غتمشي غتشد الديبارتمون ديالك. بحال دابا انا غنعطيكم باغ اكزومبل، هنا غندير بريفكتور، انا دابا ساكنه في سيرجي، لنفرض غنعطيكم باغ اكزومبل غندير هنا بروندر رونديفو، هنا غطلع ليا بريفكتور ديالي. اشنو غندير؟ كاينه كيف كتشوفوا كاينه هذه دوموند دو رينوفيلمون دان تيتر دو سيجور، هي اللي غادي توركوا ليها. كاينه عاوتاني ديال البيرمي، مي هذه دوموند دو رينوفيلمون دو تيتر دو سيجور. هنا كتجيو كديروا هكا، غديروا هيا افيكتوي اون دوموند دو رونديفو. احنا غادي نسيي معاكم باش تشوفوا كيفاش لي زيتاب. هنا كيعطوني ما كاينش رونديفو، بصح بزاف الناس كيوقعوا في هذا المشكل. خاصكم ما خاصش، كاين الناس اللي كيقول لك لا نهار الحد مع 12 الليل، لا انت جرب صباح وعشيه ليل ونهار ما كاينش رونديفو. كاين بعض الوقيتات ما كتكونش على بالك وكتحل كتلقى لي رونديفو غير باغازار، يعني خاصكم تبقاو تجربوا كل نهار باش تشدوا رونديفو، ماشي تقول نهار الحد ولا كاين نهار 3، كل نهار تجرب انت وزهرك يعني تقدر تلقاه. مهم كيف قلت لكم انت والزهر ديالك على الرونديفو. مهم دابا ندوز لكم لا ليست ديال لي بيس اللي غتوجدوا. اول حاجه خاصك فوتوكوبي ديال الباسبور ديالك، فوتوكوبي ديال النهار اللي دخلتي لفرنسا، يعني دير لهذيك المهم الباسبور ديالك كامل غدير لي فوتوكوبي باش يكون كلشي مزيان. والباسبور ديالك ما تنساوش، كاين اللي ما كيديش الباسبور ديالو نهار يدفع الدوسي، خاص ضروري تديو الباسبور ديالكم، راه كاين عاوتاني تانيولي الدوسي واش جا ما تاخذ الرونديفو، يعني الانسان كيتعطل على ابسط الحوايج. كيف قلت لكم فوتوكوبي الباسبور اول مره دخلتي لفرنسا، كاين اللي عنده هذيك لافينيت ديال لويفي بحال انا كانت عندي، دابا ما بقاوش كيديروها لك في الباسبور، وليتي كتفاليدي الفيزا باغ انترنت، يعني ما كايناش. خاصك نسخه كامله ديالك ولا عقد الازدياد، مهم ديهم بجوج تكون واجدين عندك يعني من المغرب. شنو ليفغي د فامي حتى هو اون كوبي ديالو، وديوه حاولوا انكم ديوه معاكم، انا ديت كلشي معايا باش نكون هانيه. شنو اخر؟ خاصك 3 ديال التصاور، و يكون عندك عقد الزواج الفرنسي، خاصك تكون ديجا دومونديتيه من نونط، يعني هو من دي جور ملي كدومونديه دي جور الفوق باش كيوصلك، يعني نتوما دومونديوه
قبل. من الاحسن انكم تدومونديوه قبل باش ماشي يوصل لك الرونديفو هو باقي ما وصلكش، لحقاش على حسب لي ديبارتمون كيكون عندهم الضغط. من الاحسن هو كيكون فالابل 3 موا، يعني انسان يجيبو قبل مي غتعرف راسك صافي تحتي على الرونديفو باقي لك الرونديفو واحد الشهر ولا سميتو، خود نتايا دوموندي هذاك العقد الزواج حتى هوايا. من الاحسن كيف قلت لكم 3 تصاور فين وصلت. غنمشيو دابا لداك الشيء الاوراق ديال لويفي. اي حاجه ديال لويفي خاصها تكون عندكم. ديك الكونطرا اللي سينيتو معاهم ديروا لها فوتوكوبي. سيرتيفيكا ميديكال حتى هي ديروا لها فوتوكوبي. دوك لي موديول اللي دوزتوها حنايا هنايا فين غادي نوصلوا لهذوك لي موديول اللي كنت قلت لكم خاصكم ديجا تكونوا مدوزينهم. كاينين 4 لي موديول خاصكم تكونوا دوزتوهم لحقاش كيطلبوهم ليكم بربعه بهم. هادوك لي 4 جور كيعطيوكم ملي كتساليو لو جور ميم كيعطيوكم واحد لاتيستاسيون كوم كورا دوزتو هذاك لو موديول 1 موديول 2 موديول 3 وموديول 4. المهم شاك جور راه كيعطيوكم. خاصكم ديكلاراسيون دو نون بوليغامي، هذه حتى هي ضروريه كيديرها الزوج ديالكم. غندوزو لي جوستيفيكاتيف دو دوميسيل بحال فاكتور دو غاز ديال الماء الفيكس الانترنت كلشي. هادشي يكون موان دو 3 موا. لنفرض ان شي واحد مابيرجي كاين الناس اللي الزوج ديالهم ساكن مع العائله ديالهم ولا شي حاجه، يعني هذاك مول الدار هو اللي ابيرجيك غيدير لك اتيستاسيون تكون داتي اي سيني وتكون عندك الكوبي دو كارت ديدونتيتي ديالو حتى هي. كيف قلت لكم تكون عندكم اون كوبي دو لا كارت ديدونتيتي ديالو ولا تكون كارت سيجور ديالو مهم، وتكون عنده فاكتور في سميتو يعني في هذيك لادريس تكون اون فاكتور دو غاز ولا كيف قلت لكم. المهم هادو ضروريين. الوغ اشنو اخر غادي ندوز لكم الاهم حاجه، اهم حاجه وكان انسيستي عليها، هي اهم حاجه هي لا بروف دو في كومون. هذه ضروريه. كاين اللي كيطلبوا منك 3 بروف دو في كومون، يعني شي حاجه كتدل انكم ساكنين بجوج مع بعضياتكم عايشين بجوج مع بعضياتكم، يعني ماشي زواج على ورق وصافي، يعني شي حاجه اللي كتكون فيها لادريس ديالكم بجوج سمياتكم بجوج. اي حاجه غديروا كونط جوين ولا عندك نتيا خدمتي ولا شي حاجه فيش دو باي ولا الكونطرا دو طرافاي، يعني شي حاجه كتدل بانك نتيا راك عايشه ولا عايش هنايا وساكن في لا ميم ادريس كو طون كونجوين. المهم هذه كيف قلت لكم اهم حاجه وغادي نبغي انسيستي عليها، اللي هي منين كتدخلوا لفرنسا خاصكم ضروري تسجلوا في بول امبلوا ولا في لا ميسيون لوكال، ولا الا كانت عندكم خدمه ولا شي حاجه. هذا الشيء كيعاون بزاف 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 باش تشدوا لا كارت سيجور. كاين اللي كي انيوليو ليه الدوسي على وديت هاد الحوايج. يعني كيف قلت لكم لي 3 بروف خاص تكون عندك. كيف قلت لك بول امبلوا تسجل في بول امبلوا ضروري ما غادي تخسر والو، ولا ميسيون لوكال بور لي بيرسون اللي عندهم موان دو 25 يعني قل من 25 عام تسجلي ولا تسجل في ميسيون لوكال. ما غادي تخسر حتى حاجه، غادي يعاونوك في بزاف د الحوايج. المهم ماشي هذا هو موضوعنا، ولكن انا كنانسيستي على هاد الوراق. علاش؟ لحقاش انايا كنت تحت في هذا المشكل، ما لقيتش حتى شي بروف كتدل اننا من غير لاكاف. ما كانت عندي حتى شي بروف اون اوتر بروف، ما كانت حتى شي حاجه، يعني من غير لاكاف اللي كنت اتاشي مع راجلي فيها. المهم هادو ضروريين كيف قلت لكم كنانسيستي عليهم، لحقاش كاين بزاف الناس تانيولا ليهم الدوسي على هاد 3 بروف، على هاد لي 3 بروف. المهم كيف قلت لكم صافي الدوسي كتمشيو كتدفعوا في لا بريفيكتور
عندكم ديجا الغونديفو ديالكم، الوراق ديالكم موجودين، كتمشيو كتدفعوا. بالنسبه لو تامبر اللي كيعطيكم داك لو تامبر فيسكال باش تخلصوه، ما كتخلصوه حتى كتبغيو تهزوا لاكارت ديالكم، يعني لاكارت سيجور حتى كيصيفطوا لكم بانها وجدات وداكشي، عاد كتاخديه من الانترنت ولا كتاخدو من الانترنت. هذاك كاين اللي كيكون ب 225 اورو، كاين اللي كيطلبوا ليه 260 على حساب لاكارت ديالك كيفاش. انا كنهضر على لاكارت دو 2 ans كنت خلصت فيها 225 اورو. المهم ملي كيعطيوكم في لا بريفكتور كيعطيوكم واحد الريسيبيسي. الريسيبيسي كتكون فيه يا اما 3 موا يا اما 6 موا. هاد الحاجه اللي بغيت نقول لكم بحالي انايا كانوا عطاوني في الاول غير 3 موا. 3 موا ملي قربت سالي ليا، قربت سالي بواحد السيمانه، انا نسيت راسي وما قلبتش، يعني السيمانه اللي بقى الريسيبيسي باش يساليو باقي لا كارت سيجور ما وجدتش ليا. يعني اش خاصكم ديروا؟ خاصكم قبل 10 جوغ ما يسالي الريسيبيسي ديالكم تصيفطوا ليهم، ديروا فوتوكوبي ديال الريسيبيسي معاه فوتوكوبي ديال الباسبور حتى هي، ومعاه ليبرجمون ديالك، يعني فين ساكن، لادريس ديالك تكون، وكتصيفطوا ليهم. من هنا هما غيصيفطوا لكم، يا اما غيصيفطوا لكم ريسيبيسي اخر، ولا سينو الا كانت لاكارت سيجور ديالكم وجدت بعد خطرات كينساو ما كيصيفطوش لك، يعني الا كانت وجدت راه غيصيفطوها لك حتى هي. سينو غيقولوا لك اجي جيبها، ماشي غيصيفطوها لك. هذا ما كان هادشي اللي وقع لي انايا. المهم نتمنى نكون فدتكم واستفدتوا مني، نتمنى تعجبكم لا فيديو ديالك ولا احتاجيتوا شي حاجه، شي تساؤل عندكم، خليوا لي كومونتير ونجاوبكم عليهم. يلا بسلام عليكم وشكرا.